درك على الطفل هذا وليد اختي برك صغير، تسمى خلق بالشفاء الارنبي هذا، تسمى عنده لازم يدير زوج عمليات وبوه ما يخدمش، وتسمى العملية في Alger، كي سقسينا قال لك نجحه في Alger. دروك حنا قاعدين نجريو عليه على كاش ما يعاونوه هكذا. 4 شهور دخل في الخامس، العملية يقول لك على 6 شهور يديرها. تسمى الاولى هذه على 6 شهور ومن بعد الاخرى موراها، هذه اللي مزروبه، تسمى لازم يديرها. الا قد بالنهار وزوج ما يخدمش، هذوك كيجي تشوف حالته كيفاه. خدموا نداء للسلطات، ماذا بينا تعاونونا ولا الناس الخير يعاونونا على وجه ربي برك، تسمى ما يدير العملية هو على وجه ربي يعاونوه، حنا ماذا بينا يعاونوه على وجه ربي. الناس تعاونوه، مسكين ما عندوش باباه، ما عندوش. هذه هي اللي نطلبوا من الناس اللي عندها يعني تعاوننا. ما عندوش مرضى خلاف، درنا له راديو على القلب قال لنا normal، درنا له على هذه الحلة منا قالوا لنا normal، عنده غير هذه الشق الارنبي. طلبنا الناس تعاوننا وتنحي لنا هذه الغمة اللي على قلوبنا. والله ما ننعسو كي نتفكروها بنتي، والله ما ننعسو كي نتفكروها، نطربوا للصوارد ما عندناش. هذه هي نطلبوا من الناس اللي عندها تعاونوا وتخرجوا من الهزمه هذه.